المعجزة في البتنجان مستخبية في آخر حتة في طعم، النقطة اللي قبل البلعة على طول، في مفاجأة الطعم المسكر. سكر وقور ليه شخصية. صينية المسقعة هي أذكى استثمار حصل لنقطة السكر البعيدة دي. أكتر طبق مصري في مساحة فن تشكيلي، الألوان المتعشقة تعشيقة يتقال عليها إذا نظر إليها سرته. أخضر شرايح الفلفل الرومي، أحمر حلقات الطماطم البلدي، درجات البني في حتة البتنجان الرومي المقلي، نقط اللحمة المفرومة اللي مترستق وسطها حبات زبيب ذهبي، ساعات يلمع وسطها أصفر مكعبات البطاطس. لوحة بيكون ناقصها توقيع الفنان، التوقيع اللي دايما له شكل ثابت، قرن فلفل حامي نايم بعرض الطاجن بيستمتع بالتان اللي خده من نار الفرن. الفورمات اللي بتترص بيه الصينية أقرب لفورمات التورتة. روح الحلويات دي مش صدفة، تقطيع شريحة المسقعة في سهولة تقطيع حتة الجاتوه، والتسبيكة قفشت نقطة السكر واحتفت بيها وخلتها عنوان للحالة. أغرب سكر ممكن تقابله في حياتك، السكر الوحيد اللي بتزيد حلاوته بالحوادق، حباية ليمون مخلل بتنزف من جنابها مثلا. المسقعة بتقدم لك نفس المتعة اللي بيقدمها لك شيكابالا لما يكون مزاجه رايق. البيتة بالذات شبه الكباري اللي بيلبسها الحبايب، فيها نفس مشاعر البهجة وانت صغير لما ابوك يوافق انك تبات عند جدتك، فيها سلطانة اغاني وردة مع بليغ وهم قاعدين قصاد بعض، فيها خفة دم حرشة شبه الضحك على أفلام نادية الجندي، سرقة البتنجان وهو لسه بيتقلي وتكميره في لقمة بلدي شبه الضحكة اللي كاتمنها أنت وصاحبك وانتوا قاعدين في عزة، خطتك للتعامل معاها على الصفرة اللي قايمة على معلقتين في الأول مع الرز وبعدها مع العيش، عاملة زي جدول المذاكرة اللي بيبوظ منك من أول يوم. البيوت اللي بتفهم بتسيب قرن الفلفل الحامي الوحيد في الصينية لحد آخر نقطة علشان عارفة إن السر فيه. في البيوت اللي دمها خفيف بيلف على القاعدين، الصلصة لما بتبقى زايدة عن اللزوم بتديك إحباط المية المقطوعة، قليل من الحروقة والتنشيف بيخليها شبه ضحكة نجيب محفوظ، انتظرها تخرج من الفرن شبه مقولة الحكيم الفرنسي أحلى ما في الجوع الأمل. أكلة مسقعة مظبوطة بتسيبك مليان ثقة، كوباية شاي بعدها تديك بهجة الشيخ حسني وهو سايق الفيسبا، لكن لو بعدها فردت ظهرك هتلاقي نفسك مسطح فوق القطر جنب أحمد زكي. سمعة البتنجان طول عمره إنه بيحمى على القلب، شخص زكي غير الانطباع ده في يوم من الأيام، لبسه شيك وعمله بطاقة جديدة واختار له اسم يرطب على القلب، المسقعه.